الحادثه بيجي الاتوبيس من بني عادي الساعه 5، بيجي بيلم الخط، بيجي من بني سلم وبياخد السكر وبياخد النجم وبياخد الحواتكه وجزيره الحواتكه والمنظر. الكارثه الاكبر اطفال المنظر. طبعا لم حوالي عن 91 طفل بالداده وبسواق الاتوبيس ومساعد الاتوبيس. معدي المسلجان لم الخط وراجع راح بني عادي معهد بني عادي الازهري، وهو راجع المسلجان ولا عامل المسلجان موجود ولا اثنين الغفر معاه موجودين والمسلجان مفتوح. عدى القطر الساعه 7 الا 10، عدى الاتوبيس ومعدي الخط معدي المسلجان، حصلت الكارثه. جات الاسعاف سيادتك ما حاش حاجات انقاذ اساسا، يعني عشان يشيلوا الجثث ما حمش اساسا اللي هو الكيس بالنسبه للناس المصابين ما فيش ما حمش استحمامات اوليه، اضطروا يتصلوا اسعاف اسيوط. عربيه اسعاف اسيوط كانت في ناس احياء ماتت، ناس احياء ماتت ما قدرناش نسعفها. والقطر ما على ما جه كل الساعه كام؟ على بال ما جه حد مسؤول، جه مساعد مدير الامن، جه الساعه كام؟ جه الساعه 9 الا 10. على بال ما جانا مسؤول اللي قنديل 4 في غزه ولا 10 ولا 12 اخواتنا في غزه راح لهم في مسافه الساعه، وقال غزه منه ولا من غزه. انا مطلب واحد بس، قنديل يستقيل، يسيب الوزاره ويمشي. هي سياسه مرسي دي، هي سياسه مرسي دي، هي سياسه مرسي. انا عارف الاهرام ده هواتها هيقص اللي انت عاوز تقصه وعاوز تقوله قوله، بس انا مطلب حاجه واحده بس، ان هشام قنديل يمشي. مش عاوز عم الزغالي يتحاسب ولا عاوز الغفير ولا عاوز ده، انا عاوز اكبر مسؤول في الدوله يستقيل من نفسه. ده كارثه حصلت 72 طفل 72 طفل. القطر سيادتك ما وقفش غير لما قطعت كبسات الهواء من الاتوبيس. كبسات الهواء قطعت من الاتوبيس، وقف لوحده على بعد 2 كيلو من قريه المنظر. القطر وقع من الحادثه على بعد 2 كيلو، بعد ما قطعت الكبسات وقف لوحده وهرب السواقين منه، واحنا قعدنا نعاني. احنا الاهالي اللي انقذنا الضحايا، لكن في مسعد انقذ حد، في مدير امن، في ما فيش اي حد من الامن يجي غير بعد ما جه الاعلام. انت لو كنت قدمت 5 دقايق كنت شفت الجثث ملقح على الطريق. مفيش استهمام خالص. احنا لما مطلب واحد بس، ان هشام قنديل يمشي. احنا عايزين مش راجل يستقيل يمشي. مش ضحايا قريه، ده 4 قرى، ده 4 قرى ولا 5 قرى. دي كارثه، دي كارثه هيدونها التاريخ. ما وقفش غير لما وقف من نفسه. دي كارثه بس.